السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا اخواتي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة اجمل واحلى يوم في حياتي، لان بكل بساطة حققت درع اليوتيوب، درع 100,000 اخ واخت. حابب قبل اي حاجة اشكر كل اخ واخت دعمني. حابب برضو اشكر كل اخ واخت انتقدني، لان لولا انتقادك ليا انا ما كنتش هسعى ولا هطور من نفسي. ربنا يخليكم ليا. الدرع ده بهديه لكل اخ واخت عندي على القناة. كان نفسي اشارككم اللحظة، واول ما يوصل لي الدرع نفتحه مع بعض، وكنت كنت عامل حساب كده، لكن من كتر فرحتي ومن كتر ما انا مش مصدق او متخيل ان انا حققت حاجه زي كده. فاول ما جه طبعا الدرع فقلت لازم افتحه واشوف ايه اللي جواه واشوف شكل الدرع، لان حاجه بالنسبه لي كبيره جدا جدا. صدقني انا عمري ما تخيلت ان انا احقق الدرع ده في يوم من الايام، والله العظيم عمري ما تخيلت ولا حطيته في دماغي ان انا احققه. لكن بفضل دعوات امي، بفضل دعمكم ليا بعد ربنا، الحمد لله قدرت ان انا احقق حاجه زي كده. بجد انا فخور بنفسي ان انا حققت حاجه زي كده. بشكر كل الناس، مهما شكرت كل الناس اللي بتدعمني مش هوفيهم حقهم. ربنا يخليكم ليا. وطبعا حبيت اشارككم لحظه فرحتي. ناس كتير قوي قالت لي عايزين نشوف ايه اللي جوه البوكس. طبعا هو البوكس بيجي لك لحد البيت، البوكس بيجي لك من امريكا، بيجي لك القاهرة، وبعد ما بيجي القاهرة بيجيبوه على شركة شحن مصرية. الشركة دي بتتصل بيك وبتجيبه لك لحد باب البيت. طبعا زي ما انت شايف كده بيجي عليه اسمك، دي ورقة كده يبقى مكتوب عليها اسمك ورقم تليفونك ورقم البريد والمدينة والمحافظة اللي انت منها، وطبعا كل حاجة بتبقى بالانجليزي. اول ما بتفتح درع اليوتيوب كده طبعا دي بتبقى حامي كده، اسفنجة كده حامي لدرع اليوتيوب. وطبعا دي اول ما بتفتح برضو بتلاقي رسالة تهنئة ان هم بيهنوك، يعني اللي انت وصلت 100,000. وطبعا دي بتبقى التهنئة دي بتبقى ممضية من رئيس شركة اليوتيوب تحت كده. فدي حاجة كبيرة جدا. وطبعا بيجيب لك برضو دي، طبعا بيقول لك ان دي دروع اليوتيوب اللي انت ممكن توصل لها، درع 100,000 ودرع 1,000,000 ودرع 10,000,000. ربنا ان شاء الله يكتبها لنا. وطبعا دي حاجة انا مش عارف ايه هي بصراحة، يعني اللي يعرف ايه هي يكتبها لنا في الكومنتات. يعني انا برضو فتحتها ملهاش ريحة، كنت افتكر حاجة كده بتنظف الدرع، لكن حاجة ملهاش ريحة. ودي طبعا اهم حاجة في البوكس كله، وهو درع اليوتيوب. حاجة جميلة جدا، حاجة مبهجة جدا. طبعا الدرع زي ما انتم شايفين شكله بيبقى عامل ازاي. ده شكل درع اليوتيوب، بيبقى مكتوب عليه اسمك، وبيبقى مكتوب عليه 100,000 اخ واخت، 100,000 سبسكرايب، يعني 100,000 مشترك. طبعا الدرع ما بيجيش باسمك، او ممكن انت مش اسم القناة، يعني ممكن ما يجيش باسم القناة، ممكن يجي باي اسم انت بتختاره لما بيكلموك وبيخيروك الاسم. لكن انا كتبت اسم ميدو مصطفى، انا اسمي محمد، لكن كتبت باسم القناة لان الاسم ده اللي انا اتعرفت بيه، وكل الناس بتكتب الاسم اللي هي اتعرفت بيه. وطبعا زي ما انتم شايفين الاسم بيبقى محفور عليه، الاسم بيبقى محفور عليه مش مطبوع. فدي برضو حاجة جميلة جدا. حابب اقول كلام كتير جدا جوايا. الدرع ده انا بهديه لكل اخواتي اللي بيدعموني. مهما قلت مش هوفيكوا حقكم. في بداية حياتي كان في ناس كتير بتنتقدني، كان في ناس كتير بتتريق، كان في ناس كتير بتقلل من اللي انا بعمله، لكن هي اول ناس بعد ما وصلت والحمد لله 100,000 اخ واخت، واحنا دلوقتي 140,000 اخ واخت. ناس كتير كانت بتنتقدني، بتقلل من الحاجة اللي انا بعملها. هي نفس الناس اللي اول ما خدت الدرع هي اول ناس سقفت لي، هي اول ناس دعمتني، هي اول ناس فرحت بيا. فانا عايز اقول لك ان ده سنة الحياة، محدش هيحبك غير وانت ناجح، محدش هيحترمك غير وانت ناجح. انت ذات نفسك مش هتحب نفسك ولا هتبقى فخور بنفسك غير لما انت تبقى ناجح. انجح عشان الناس كلها تحبك. مش شرط تنجح في مجال السوشيال ميديا، مش شرط تنجح في حاجة انت بتحبها. يعني انا مثلا ما كانش مجالي، انا كنت راجل مولود، و كنت مولود لقيت نفسي بلعب كوره، بحب الكوره، مهيئ نفسي للكوره. كنت بلعب في انديه كبيره لدرجه، يعني اكبر نادي كنت لعبت فيه كان الاسيوط اللي هو بيراميدز حاليا. ولعبت مع لعيبه كتير قوي ومدربين كتير قوي، وربنا ما كرمنيش في مجال الكوره، لان ومع ان عمري ما بخلت على نفسي 1% في مجال الكوره. تمرين كنت ملتزم جدا، عمري ما عملت مشكله في الكوره.
لكن ربنا ما كرمنيش عشان جسمي كان ضعيف، فقلت الحمد لله ربنا شايل لي حاجه احسن من كده، مع اني ضحيت بحاجات كتير قوي بسبب الكرة، لكن ربنا كرمني بحاجه تانية. ربنا يعني مش شرط الحاجه اللي انت بتحبها تنجح فيها، ممكن تنجح في حاجه تانية، بس اهم حاجه تعمل اللي عليك عشان ما يجيش يوم عليك وتقول وتندم تقول يا ريتني كنت عملت. لا، ما تخليش اليوم ده يجي. اتعب، اسعى، طور من نفسك، اجتهد، هتحقق حلمك مهما كان حلمك ايه هو، اسعى ليه. في تفاصيل صغيرة محدش بيحسها غير اللي بيبقى جواها. في عقبات هتقابلك كتير في حياتك، العقبات دي ممكن تخليك تيأس، لكن صدقني لازم تتعدى المرحلة دي، عشان لو افتكرت العقبات اللي هتبقى في حياتك او الحاجات اللي هتخليك تتعطل او تخليك تقف تتخلى عن حلمك، صدقني انت هتزعل بعد كده. يعني انا حصل لي حاجات لو اي حد مكاني كان ممكن ما يكملش، ييأس، زي مثلا حلم الكرة، زي مثلا الشخص اللي انا حبيته وقعدت 8 سنين يعني كنا مع بعض واتخطبنا وبعدين فشكلنا، ومع ان السبب ما كانش يعني اختلافات بيني وبينها، كان اختلافات في حتة تانية مش عايز احكي التفاصيل، لكن الحاجة دي كفيلة ان هي كانت تخلي الواحد يتكسر. الاحساس اللي انا حسيته ساعتها، الناس اللي حبت وعارفة الموضوع ده، مهما وصفت لك احساسي محدش هيحس غير اللي كان في الموقف نفسه، لدرجة ان انا حسيت باحساس لو حد مات لي، حد عزيز عليا، ما كنتش هزعل كده، او كنت هتوجع كده، او كنت هتكسر كده. لكن الحمد لله قدرت ان انا اكمل، قدرت ان انا اتخطى المرحله دي. لازم تبقى ناجح، ما ينفعش تفشل، لان انت لو فشلت الناس كلها اللي مستنياك تفشل هتفرح فيك، لكن لما تنجح الناس اللي هي بتحبكش هي هتدعمك بعد كده، هتخلي الناس دي هي اللي هتدعمك وهي اللي هتسالك انت عملت كده ازاي. حابب اشكر كل الناس، مش عايز اطول عليكم، لكن في تفاصيل صغيره الناس عايز تكون عارفاها، يعني عايز التفاصيل دي الناس تكون عارفاها. الفيديو اللي انا بعمله لك ده ممكن بيبقى وراه حاجات كتير قوي، كواليس، بيبقى وراه معدات تصوير، بيبقى وراه سيت اب، بيبقى وراه حاجات كتير قوي، مش مجرد ان انا بفتح الكاميرا وبصور اي حاجه. المعلومه اللي انا بقولها لك دي لازما اسعى لها مره واثنين وثلاثه، واتاكد منها مره واثنين وثلاثه، لان انا قلت لك معلومه غلط انت ذات نفسك مش هتثق فيها بعد كده، مش هتتابعني، مش هتدعمني. في حاجات كتير قوي الناس عايزه تكون عارفاها. لو انت مش بتحب حاجه فيا قولها لي بكل احترام، انا هتقبلها، لكن ساعات بدخل الاقي ناس بتقول لي الفاظ وحشه وبتشتمني وبتغلط فيا وفي اهلي كمان، لكن الله يسامحهم. وفي ناس تانية كتير قوي اللي هم اخواتي طبعا اللي بيدعموني بيبعتوا لي رسائل تفرح، لكن بجد انا فخور بالحاجه اللي انا حققتها. ربنا يخليكم ليا، معلش طولت عليكم وصدعت، لكن ناس كتير قوي كانت قالت لي صور الدرع وكده، ادي الدرع اهو. واي حد محتاج اي حاجه مني هسيب لكم لينك الانستا ولينك الفيسبوك في اول كومنت. اي حد عايز اي حاجه مني يخش يكلمني في اي وقت، سواء سؤال، سواء انت مثلا عايز يعني مثلا داخل على درع اليوتيوب ومش عارف تتواصل مع الناس، هقول لك تتواصل معاهم ازاي. اي حد عايز مني اي حاجه يكلمني في اي وقت. ربنا يخليكم ليا. بهت الدرع ده تاني وتالت ورابع وعاشر لكل الناس اللي عندي في القناة، ولكل الناس اللي بتحبني وبتدعمني، ولكل الناس اللي بتنتقدني، ودايما محدش هيتفق عليك، يعني ربنا عز وجل لحد دلوقتي في ناس ما بتأمنش بيه. فعايز اقول لك ان انت بشر، طبيعي هتصيب، طبيعي هتخطأ، في حاجات كتير قوي الناس كتير قوي مش هتحبها فيك، فده مش هيبقى وحش، بالعكس ده يبقى مصدر دافع ليك ان انت تطور من نفسك، تجتهد في اي شغل، في حياتك عموما، في اي حاجة. ربنا يخليكم ليا بجد، مش عارف اشكركم ازاي. السلام عليكم.